अब इसके बाद हम अपने रुखसत होने वाले भाई मोहम्मद मुबश्शिर को दावत देते हैं कि वो आएँ और अपने तासुरात का इजहार करें। असातिज़ती अल-किराम व इख़्वती फ़िल्लाह, उहय्यीकुम बितहिय्यतिल इस्लाम तहिय्यतन मिन इंदिल्लाहि मुबारकतन तय्यिबा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुन्ज़ु अय्यामिन कुल्लमा ख़तर बिबाली अन नर्तहिल व नुवद्दिअ हाज़िहि अद-दार अल-हबीबा बाद क़लाइल मिन अल-अय्याम तशक़्क़क़ अल-क़ल्ब अलमन व हुज़्ना फ़ला यक़िर्रु लहू क़रार वला यहदअ लहू बाल। والآن ذلك الموعد المنتظر والأجل المرتقب. والآن عندما نغادر هذه الدار الحبيبة وأساتذتنا الشفقاء الكرماء فإن العين لتدمع وإن القلب ليحزن، وإن على فراقك أيتها الدار وأيتها الأساتذة لمحزونون. إن قلبي في هذه اللحظة يجيش ويتدفق بالخواطر والعواطف من الهم والحزن لا توصف، وليس لدى أي تعبير أعبر به عن مشاعري وأحاسيسي إلا أن هناك بيتا يدور بخلدي ويتردد على شفتي، وأذكر أيام الحمى ثم أنثني على كبدي خشية أن تصدعا. وعلى كل ذلك إن هذا البث الشديد والحزن العميق مزيج من بعض الفرح والاستبشار، حيث أن الله تبارك وتعالى وفقنا أن نكمل الدراسة المؤقتة بهذه المدرسة، فأدعو الله أن يرشدنا إلى العمل بما علمنا. أيها الإخوة، إن من سعادتي وحسن حظي أني قد تعلمت هناك 3 سنوات، ومن خلالها زودني الله تبارك وتعالى بما لا يحصره العد والحد من النعم رغم تقصيري عن الواجب، والفضل كله راجع إلى الله المنعم الفضال. وألف شكر له على أن يسعدنا بالالتحاق إلى هذه المدرسة الواقعة بجنب القرية السعيدة التي ما زالت أنجبت جهابذة من العلماء والربانيين والمجاهدين ولا تزال، فتستمد هذه المدرسة منها روح العقيدة والعلم والعمل. وأشكر مسؤولي هذه الدار على أنهم جهزوا لنا وسائل التعليم وجميع التسهيلات بحد أوسع، وجعلوا تربيتنا الدينية والأخلاقية من أولوياتهم، ومهدوا لنا السبل إلى البيئة الزكية العطرة بنفحات إيمانية، وأسسوا بنيان حياتنا على تقوى من الله ورضوانه، ووفروا لنا مكاتب مليئة بالكتب التي تشفي عليلنا وتروي غليلنا. فها أنا ذا أهدي هدية الشكر والامتنان إلى الأساتذة جميعا ببالغ حب وتقدير، الذين عنوا حق العناية بتربية أنفسنا وتزيين عقولنا وتحلينا بالسيرة الحسنة. وفيا أساتذتنا، والله لقد شغفنا بكم حبا، ولا يندثر من ذاكرتنا حبكم وشفقتكم وعطفكم وإرشاداتكم وتنبيهاتكم، وكل ما بذلتم في رقينا بغال ونفيس، فجزاكم عنا ربنا أفضل جزاء. وفي جانب آخر ما رعونا هذه النعم والأفضال حق رعايتها ولم نعير اهتماما كما يليق به، فيا حسرتاه على هذا التقصير والتهاون والفتور. أدعو الله أن يسد هذا الفراغ ويلم هذا الشعث بقدرته. وشكرا لمسؤولي جمعية الإصلاح الذين زينوها بشتى مجالات خطابية صحافية تربوية لتنشيط المواهب الفاترة وتثقيل المهارات الخامدة، ولا سيما في هذه السنة حيث وكل إلي القيام على بعض شعبها، ما منحني فائدة عظيمة ورزقني رفقة طيبة مما لا تؤتى ثمارها بدونهم.
وشكرا لرفاقي للدرس وأصدقائي الأحمة بأنهم ساعدوني في السراء والضراء والمنشة والمكره. وأخيرا الرجاء من الأساتذة ومنكم أيها الطلبة وأيها الأصدقاء أن تصفحوني عما فرط منا ومني خاصة من زلات وعثرات، وأن تعدئون بزاد من الدعاء. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ السلام عليكم ورحمة الله.